أيها الأخوة والأخوان، لا تنسوا تحطوا لي like، share، subscribe، comment، إشعارات. انتهيت من بناء مسجد في ماينكرافت. لا تنسوا تحطونا like، share، subscribe. أنا هلا راح نحمل هلا هاللعبة، وحتى راح نشوفكم إنه بناء هالمسجد. إن شاء الله ينال إعجابكم إن شاء الله. أهم شي ما تنسوا تعملونا like، share، subscribe، comment، إشعارات لحتى يصلكم كل شي جديد. وأهم شي ادعولي. بالعكس، أنا خلينا نكسب الأجر والثواب سوا. أنا هلا كنت عم صوركم مقطع بس بعدين وقف. يا اخوان ادعولي بالتوفيق والنجاح. وننصر أهلنا وشعبنا وإخواننا في فلسطين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بس لك يا أخوان، أنا بعتذر على شكل المأذنة تحسوها هيك، بس هي والله خلص أنا بنيتها هيك، معلش. لكن ماينكرافت صايرين عن جد مختلفة، صايرة الماينكرافت. لا الشيخ طفل، لا إله إلا الله.